محسن يجور حتى يمكن ان تهزم الحارس بادا. وهذه ضربه والهدف الاول لفائده فريق المغرب التطواني. ضربه زاويه واللاعب مهدي الخلاطي هو مسجل الهدف. نتابع. اعتقد زهير نعيم هو صاحب الضربه الراسيه الاولى ثم الخلاطي في الزاويه البعيده. وهذه حركه اعتقد حركه يعني تكتيكيه يتم التدرب عليها. التهديف هناك يعني ضغط وسط الميدان. يكون عند اللاعب نفاتي يحاول داخل منطقه الجزاء محاوله جميله. وما اروع هذا الهدف، ما اجمل هذا الهدف. رأى بطبيعه الحال لخلعه القميص. يتلقى تهنئه كل زملائه وايضا الطاقم التقني. اذا تعادل يعيد يعني هذا الهدف جميل. لاحظوا اللمسه بالرجل اليمنى يعني بالوجه الخارجي للقدم يعني جميله حركه باسل. والمحاوله يوسف سيكور، محاوله لفائده فريق الفتح الرباطي وتسديده والهدف الثاني لفائده فريق الفتح الرباطي. يعني تقبل هذه الخساره بهذه الطريقه. وهنا تمريره اللعب يعني المدينه باسل كانت حاسمه في وضع اللاعب سيكور بطريقه جيده. اذا يتمكن من تسجيل الهدف الثاني اللاعب يوسف سيكور.